السلام عليكم البنات، اش كتعاودوا؟ مزيانين؟ اش كتعاودوا؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي امين. جيتكم البنات هنايا بواحد ماضليل، غادي نوجد لكم ماضليل هنا بالليمون زوين كيجي بنين الصراحة. انا غندير عندي واحد القشور ديال الليمون محكوكه د الحامض، حكيت القشور د الحامض، غادي نضيف واحد جوج بيضات والكاس ديال سنيده مع مرشي. هانتوما كتشوفوها منصص باش ما كتعجبنيش ديك الحلاوة بزاف. غادي نخلط سنيده والبيض مزيان، غادي نضيف عليها الكاس ديال الليمون وواحد النص كاس ديال سنيده وجوج خمارات وقبيصه ديال الملحة. هانتوما لا تشوفوا كنت نسيتها باش كيجي داكشي بنين الصراحة. ماضليل كيجي بنين الصراحة، جا زوين زوين زوين. ماضليل جا رائع الصراحة، جا رائع ماضليل. كيجي الدراري هيدا يفطروا بها، يديروا بها ال goûter. وصافي نبارطاجي معكم هذا ونبارطاجي معكم واحد الكريب دابا نبارطاجيه حتى هو. المهم داكشي كاسكروط خفيف كما قلت لكم، كل نهار شنو نبارطاجي معكم. تبعوا الفيديو، بارطاجيو ال like البنات. اللي كتشوف هذا الفيديو دير like، تعاون مع حياة الوزانيه وتبارطاجي لا وتكمل الفيديو من الاول حتى الاخر، والله يجازيكم بخير. ها انتم كما شرحت لكم جوج بيضات، كاس سنيده، نص كاس الزيت، الكاس ديال الليمون معصر حتى هو زوين كيجي بالليمون، كيجي من السما بالليمون زوين الصراحة. وصافي ها نتوما معايا، وغادي نضيف جوج خمارات ونضيف الطحين ونخليه خفيف. صافي نخلط مزيان ونضيف الطحين بالتدريج ونضيف خمارات جوج ونخلي العجين خفيف باش كيجي ديك كيجي عرفتي هشيش، كيجي خفيف. ما لا درتي الطحين بزاف كيجي ثقيل. ها نتوما معايا. فيها نتوما كتشوفوا كنخلط الطحين حدايا، كنزيد شوية بشوية الطحين، كنزيد غير شوية باش ما نكثرش الطحين وتجيني العجينة ديالي ثقيلة. صافي دابا هيدا غنخليه العجينة ديالو واعرات هي هذيك. ها نتوما معايا ونجيب ديك الطاوه عندي معمره بالكويغطات. صافي غادي نعمر كل كاغط، نعمل فيها المعلقة ونص، معلقه ونص صافي فقط. كتشعل البوطه وكتنقص له، كيتنفخوا كيجي منفوخين غزالين. صافي هاد الطاوه ديالو عمرتها بالكويغطات. دابا غنجيب المعلقة ونص في الكاغط، المعلقة ونص باش ملي كتخشيها في الفرن كتنفخ كيجيو هما هادوك معمرين، كيجيو فني. ها نتوما معايا كملوا الفيديو من الاول حتى الاخر. نتوما شفتوا عمرتهم كاملين، ما عندي غير طاوه وحده. عندي هاد المونات هاد ستيتوين حتى هما غنعمرهم، حتى هما كتجي فيهم زوينة الصراحة. حتى هما غنعمر هادو، حتى هما كندير فيهم غير المعلقة وواحد شي شوية كنزيد فيهم، لحقاش هادو دغيا كيفيضوا. صافي نشعل الفران، نخشيهم في الفران، وملي نخرجهم نبارطاجيهم معكم. صافي البنات، هنايا رجعت باش نوجد معكم الكريب. انا غنضيف هنا واحد جوج بيضات حتى هي، واحد الكاس سنيده، الفانيه وحده، كاس الزيت، كاس الحليب، كاس الماء. وصافي نخلطوا هادشي مزيان. كنضيف كامل زعما نضيف ديك الشيء ونطحن. غادي نبقى نضيف الطحين بالتدريج حتى هي، ورشيشه الملحة ها نتوما كتشوفوا ضروري من الملحة ديك قريصه. وصافي هذيك الرشيشه غنطحن ديك الشيء كامل. وملي نطحن ديك الشيء عاود نبقى نضيف الطحين عاود بالتدريج. والكريب ها نتوما كتشوفوا حتى هو كطلعوا خفيف على البغرير، كيطلع خفيف غير كطحنوا. صافي كترد المقله ديالك وكتنوض طبخوا. ها نتوما معايا. صافي كما قلت لكم هنا بديت نطحن. راه شفتوا درت جوج بيضات، الكاس السنيده ما عمرش الكاس السنيده، نص كاس الزيت، الكاس الحليب، الكاس الماء، الفانيه وحده. صافي كنطحن ديك الشيء. هادشي اللي فيه هذا ساهل، الخليط ديالو ساهل في البلاصة كيوجد. صافي كنطحن هذا الخليط مزيان ونرجع معكم نضيف له الطحين. صافي هنا كنضيف له الطحين وكنطحن، كنضيف الطحين وكنطحن. وملي نطحنو مزيان نردو في شي بانيو بلاستيك ولا شي بانيو هيدا، وتشوفوه معايا الخليط ديالو كي داير. صافي مباشرة كنشعل المقله ونرجع نطبخو. صافي ها نتوما كتشوفوا هاد الخليط ديالو رجع رائع الصراحة. ديك الخليط ديالو رجع زوين وطلع هيدا خفيف، ما هو قاصح، ما هو كيكون خفيف الصراحة باش كيجي هشيش، كيجي زوين. ها نتوما معايا. صافي هانتوما لا تشوفوا مباشرة عندي المقله شعلت عليها البوطه، مباشرة كنرجع نطبخو. ما كتخليه لا يخمر لحقاش ما فيه لا خميره لا خمارة، فيه غير فاني وصافي. صافي هانتوما معايا في البلاصة كيطيب الصراحة، كتقلعو غير بشي حاجة هيدا. ملي كتشوفوه محمر من التحت كتقلبو، صافي كيتحمر من هنا ومن هنا وكتحيدوه، كيتحمر. دابا كنقلبو. دابا هذه الاولى اللي جربتها معكم، الاولى عليها ملي كتحمى المقله صافي ما كيتبقاش يدغ، كتحيد بالسهولة الصراحة. هانتوما لا تشوفوا كيف جات محمرة. غنقلب على الجهة الاخرى كتحمر. وكان عندي واحد المنديل فرشتو هيدا، كنبقى نحط عليها كل وحده نحطها بوحديتها حتى كيبرد، عاد كدهنوهم بالشوكولاط ولا دردروا عليها الكركاع ولا اللوز ولا بالعسل. ولا انا الصراحة قالوا لي الدراري خليهم لنا هيداك، ما خصنا لا شوكولاط لا العسل، كلاوهم هيداك الصراحة حماقوا عليهم. غير لويتهم لهم ملي جيت هيدا ياكلوهم، رشيت عليهم شوية ديال الكركاع، كنلويهم هيدا وكنعطيهم صافي. ومع العصير عصرت لهم العصير ديال الليمون، ايوا عملوا ال goûter. الشكيله تجي محمرة، كيجيو فنيونين، كيجيو كيحمقوا، كيجيو بنان بنان بنان، كيجيو خفاف الفطور ولا ال goûter. ها نتوما معايا وكملوا الفيديو، ونتمنى تبارطاجيو البنات وتكملوا الفيديو من الاول حتى الاخر. ايوا هنا كنطبخ الكريب ديالي وانا كنقي عندي الزعتر هنايا البنات، الزعتر بلدي عطاتو لي لوسي مسكينه، صافي اختي جابتو من البادية ديالهم. صافي نقيتو كامل هذا وطحنتو حتى هو، كنطحنو كنحطو في شي قرعه وكنسد عليه. ايوا كنحتاجو البيتزا وكيتحتاج الحوت، كيتحتاج اي حاجة. ها نتوما دابا داكشي الكيكات ديالي باقي عندي في الفرن، ها نتوما بقاو يتنفخوا تنفخوا، طلعوا غزالين، جاو كيحمقوا. عرفتي كي يتحمروا كتقلبوهم وكتخليوهم لا يتحمروا من هنا ومن هنا، كيجيو كيشهيو. ها نتوما كتشوفوا هنا يلا طبخت الجويجات، عرفتي كيجي كيحمق، محمرين من هنا ومن هنا وموردين، كيجيو غزال. صافي هذا هو ال goûter ديالي، ها نتوما لا تشوفوا خليتهم هيداك الدراري. وهاد الاخر حتى هو، هذا هو الكاسكروط ديالي، وعصرت لهم العصير ديال الليمون. صافي وكلاو هاد الدراري كيحمقوا على هادشي هيدا خفيف دابا الكاسكروط ولا الفطور، كيحمقوا على هادشي هذا ومع الحرارة. ونتمنى يعجبكم الفيديو وال like، وشكرا بزاف بزاف على الكومونتيرات ديالكم.